حبابة ألفي مرحبتين حبابة لوحة متناسقة وفريدة للمواهب فات حبابة فيها كم شعراها غنوا حيروا أفكار الكتابة الكوميديان والممثل يمسحوا حزان الغلابة المغني الصوت صادح من زفير شهق الربابة لوحة الإبداع منانا في شهر رمضان وانا لوحة الإبداع حبابة ألفي مرحبتين حبابة. مشاهدينا الكرام طبتم وطابتكم عبر هذه الأمسية الجميلة ونحن نتكلم على أمرها في الفرح في حضرة الألغ والتميز والجمال والبساطة والأنابة. رمضان كريم، تصوم وتفطر على خير، عاد علينا وعليكم باليمن والبركات. حلقتنا الليلة حلقة متميزة جدا عبر دوحتكم الوريفة. يسعدني وشرفنا اليوم في حلقة اليوم الفنان المبدع الأستاذ عامر ود البلطاب، حبابك ملايين منور دوحتنا الوريفة. مرحبا بك يا عامر. حبابك والله أستاذ ماجد، والتحية لك والتحية لكل التيم العامل لبرنامج دوحة الإبداع. لك التحية والله، منور النور معاد يا عامر يا أخ. طبعا عامر ده عضو أساسي في دوحة الإبداع يا أخ، لك التحية من هنا والله. الله يكرمك والله، الله يديك العافية يا أخ، منورنا والله برضو. الله يكرمك الله يا بيه. الله يكرمك يا أخ. العريس حبابك من تاني والله، منورنا محمد. حبابك مليون، والتحية لكم يا أخي وللبرنامج وكل التيم العامل. لك التحية والله يا أخ، سعيد بك جدا والله يا أخ. مرحب سويا بالشاعر محجوب البشر، مرحب بك يا محجوب والله، منورنا. حبابك أخوي ماجد وحباب حتى الإبداع، وإن شاء الله نقدم ما يليق بجمال هذه الدوحة. الله يديك العافية يا أخ. نحن طبعا المقعد ده بخيط جدا، المرحبين اخر شيء بيبدا لنا البرنامج. حبابك اها، تزهيرين حلقه اليوم دي بشنو؟ طيب قال ايدك ماده للمحتاج دوام سخيانه، وقلبك من حسد يا اخويا صاين وصيانه. اقول لك حاجه، قلبك الجروح بريانه انت وتنقلوبنا ودمها وشريانه. اخويا الفيو شهامه وللعقد حلال راكز صبه يوم رتع السلاح ما مال. قول لك قصدين بيشين، وقالوا رجال ساهل عنده سل الكبده والطوحال. يا سلام. اخوي ركازة اليوم المصايب كبيره، واخوي حل الكرب برضه فقا جيره. اخوي اللي عنده دفع المال جذب مو سيره، ايام انت وريه غضبه الله يديره. يا سلام. هي الوجود وفي قلبه الكرم مطبوع، يصعب وصفه ما بيتحصر في المربوع، وشان يرضي نفسه وما ينم وجوع كم شبعبه غيره ورقد بجوع. اخويا الكف كالعين مسحاب ماطر، شايك كدروب فقريه وملانه مخاطر. اخويا الكل ما جاء ضيف بفر الفاطر، قضي لي حوايج الناس بجبار خاطر. يا سلام. مدخول للتقيله ولا النقص قضاله، صدره رحيب ومن الريبه زين فضاله. اخويا الزاور المحتاج بشوش، اداله مسلفق ماله في الصدقات، ولا عداله مسلفق ماله في الصدقات. ابشر بالخير والله. ابشر والله. حباب اخوك والله، حباب الاخوه حباب الاخوان عامه. الله يكرمك يا اخي. العريس. حبابك. الظل ده ماشي على الخوة. وانت اديناك فراحك طب. انا والله زول غزل. اتفضل بالغزل. قول في العملية هضرب وبالجميل هتفي، والدكتور شرب من صدري لي كتفي، طالبك فد جواب بعد ليكون حتفي، قلبي وكبدي الدكتور لقيت فيه. الدكتور سرح هلل ثم كبر وصلى، ظناني بلا قلب مخلوق وعقله اختلى، مو عارف الظريف شايل قليبي ولا يا حليل الطبيب قايل نخل قد. الله. يا سلام. فيني احتار محن حولني لاخصائي، شاطر في الجراحة واحتمل لي شفاي، قال سر القلع ظاهر علاج جناي، قبض السارق وما هو شغلنا هذا غضاي. الله، هذا غضاي. سارق قلبي ما بغباه إلا بريده، أقول افصحبه إلا كمان بخاف قطعيده، يا شايل فؤادي وانت غم من سيده، كان ما جيت معاه ورجوك الليلة تعيده. أي أيوة والله. تعال أوريك للظلم المخيم وقيل، تكسى علي وقولنا ليها شهدي مسيل، بعد ما ضمنة الريد البهيل ممكيل، فنت قلبي في غاع الجحيم تتخيل. دربك سرت يا المريودة قلت أصيب لك، حيلي وراك ينهد وهناك يطيب لك، كل ما أقول فيك هذا الطريق وأسيب لك، زي روما بلقاك كل الطرق بتجيب لك. كل الطرق بتجيب ياك ست المفاتن وكل سيد دونك، وفيك عيون بتسهد من رآها فنونك، وكت شهرين مساهر
ومس صابني جنونك حلفت يمين بيكون السوق ده شايف عيونك. اجتمعوا الدكاترة وقلبوها كبيتي قالوا علي مؤكد ما بتطول لمديتي. الطاقم محن وضاقت علي زريتي بسأل فيه ما اقتنعت خلاص بيريتي. شبهت الخيل فنايد ومن وسط انقسمت. تحاكي الصيدة أبعاد الضمير اترسمت. المربوعة بالزوج والسماح اتسمت. تبكي الدنيا يا خلق الله كان ابتسمت. الله يبكي الدنيا. كل الكون جميع جرب صنوف حرومه. بحر الريدة خاجيه ممر سعومه. إلا كنام موايقك الملاها سهوم تختف كف وتاخذ زول قبال يومه. الشيخ الجبيل قاري الحديث وروايته مما شافك المبروكة خلى قرايته. جدع اللوح بعيد دفق بواقي محايته أسلم ليه هواك لا حول رافع رايته. الشيخ الجبيل حافظ الكتاب وأحكامه مما شافك المبروكة صرت مرامه. جدع اللوح بعيد طارت معاه غلام وكب وراك دموع فات الورو قدامه. بعد ما كب وابل من غرامه وحنه فجأة حرمني من كاس الحبايب ودنه. إلا دواخلي بالإحسان تجاهه بظنه كل ما ضاع في هماله بتقول مو منه. يا سلام. المؤمن بيصدق كل شيء حكوله بس بستثنى زولا حقه ما يعفوله. القال بين سريد وما بيلز بيهوله مهما كنت مؤمن. ما بصدق قوله مهما كنت مؤمن. ما بصدق قوله. لك التحية والله يا العريس. والله بكاي. طيب شنا وده بطاب. لازم ده غزل بجد. الرجل ده غزل لازم يكون عنده تعامل معك. والله غزل بجد. البيكا ده بيشبه قويت بيشبه الاثنين. لحد الطواقي وتغني له على طول. لون مميز زون لك التحية والله يا أخي. رأيك شنو تغني لنا أغنية من الأغاني الغزلية؟ والله بنغني أغنية تفتح لنا اللي غادة بها. أيوه. أغنية شنو؟ اشتغل بنوت البلد مرقة من كلمات ودتهم الدويحي. ودتهم الدويحي. أيوه. بنوت البلد مرقة. والحانك أنت. الحاني وعداي. طيب نسمع الأغنية. أيوة. انت زي كابش الهم عليه الله يوريكم. انت زي كابش الهم عليه الله يوريكم. بنوت البلد مرقة. بنوت البلد مرقة. بنوت البلد مرقة قال شي ما يهري عليك الله امريكم. انت زي كعبش الهم عليك الله امريكم. يوم القائمة للجامعة. يوم القائمة للجامعة خليت العرب دامعة. عليك الله ما سامعه. عليك الله ما سامعه. خليت العرب دامعة. عليك الله يوريكم. انت زي كبش الهم. انت زي كبش الهم. عليك الله يوريكم. عليك الله يوريكم. انت زي كبش الهم عليك الله يوريكم. يا مالك في البنات ما دوم نافذ المخطوب. لونك نافذ المخطوب. انتي بدعة في الحر عليك بالله يوريكم.
بنوت البلد مرقت أول شيء ما يهرجن قال شيء ما يهرجن غرم مني كن حرج عليك الله أمريكم وتزي كبش الهم وتي أصل ما شيلهم ليل انت زي كبش الهم عليك الله أمريكم انت زي كبش الهم عليك الله أمريكم جاهد الكريم نطلع فاصل ونجيكم راجعين. حتى اللي مدح حبابه الف مرحبتين حبابه حتى اللي مدح حبابه الف مرحبتين حبابه ابداع والله يا دبا طاب يا اخ لك التحيه والله منور دوحه الابداع يا اخ تحيه بك لك التحيه والله يا بنوت البلد مرقن أيوة. اغنيه والله جميله اغنيه بتشبهك يا اخ الله يكرمك لك التحيه والله يا اخ تسلم والله يا الحبيب الغالي حبابك حبابك ملايين حبابك جينا من بنوت البلد بنوت البلد مرقن وجينا عليك طوالي خاشي في المجال ده ولا طالع منه داير اسوقك لجانب مختلف جانب مختلف بقول مني في الدنيا يا ربي خلقت الطور اعيش مرتاح وبين الناس اكون مستور بتدي الجنه يا ربي وبتدي الحور ما ابغى البق جبر خاطري علي مكسور مني يا ربي طول الدهر يكون مرتاح وابواب السعد مفتوحه دون مفتاح مني يا ربي اضمد جرح دنا التاه اعيش مؤمن واجيك تقبلني يا فتاح مني في الدنيا حاجات وحده ربي عليم طوف البيت وازور المرضعاه حليمه مني في الدنيا عزم الناس اسوي وليمه تبقى خطيبتي محتجبه وافوز بيليمه بدعوك ربي خالق العالمين يا القادر دعوات مبتهل لدمعه دايما هادر بدعوك زوجه صالحه تطيعني زيها نادر تبير والديها تغيم صلواتها كلها حاضر يا سلام مناي المابر الشاشه ومسلسل هندي ومناي اللي عنده حق اسلامنا اول بندي مناي بنت الاصول ناس انسعوا البربندي تربي عيالي ترضى وتقتنع بالعندي يا سلام ويا نفسي العليسك قال مهالك ملتي بيرجاك الكتاب مفتوح وفيه ما نلتي اخاف الموت يداهمك منه بدري قفلت بيت في سواتك يا الاماره هوي لازلتي لازم نفسي للدرب اللي بنجد خبري امسك التغوى شان بيها الصراط بتعبري انت ما عارفك كيف في ايدك صبري خايف اعيش مطاوعك لا من اسكن قبري يا سلام بخاف انا من سعير الوقود احجاره لا جربت خرشة لا صعود لا زيارة فريد المولى ماسكها ومسيحة ديارة ما باريت درب الفارغة رحت الجارة ما باريت درب الفارغة أبشر بالخير والله لك التحية والله أبشر بالخير والضباطات والله نحن تاني جيناك من تاني حبابك ليه والله حبابك ملايين والله الله يكرمك الله أستاذ ماجد تغني لي شنو والله أغني لكم الأيام غدرت بفراقة كلمات الشاعرة خديجة بنت العز ربنا يديها الصحة والعافية خديجة بنت العز خديجة الشارة خديجة بنت العز والحانة الحاني وداي لك التحية والله يا أخي طيب نسمع نسمع Bye.
والله يا ود البطاب يا اخ، لك التحيه والله يا اخ. الله يكرمك والله استاذ ماجد، الله يكرمك، تحيه لك ونور عليك يا اخ، ينورك الله، الله يكرمك يا اخ. العريس جيناك من ود البطاب من الطرب يا اخي، حبابك وحباب ود البطاب. اي انا والله المره دي داري اديك يعني موقف طريف حصل علي ايام الجامعة. بدري جيت داخل الجامعة لقيت واحدة من الطالبات بتبكي. تبكي؟ ايه، مشهد مأساوي. قلت لها قولي سبب بكاك يا سمحة، لي صاغيلك ماك شبه الدموع الا النصيب جايلك. يا ست الجمال اللي تعدم فوق جيلك، انت تبسمي وخلينينا نبكي لك. يا سلام. قالت لي الامتحان يوم صعب ولا شو؟ صعب. قلت لها مالو مالو الامتحان، استاذ ذاته نزيلك، مسجون في هواك يا سمحه داير ينيلك. قشت دمعتها، قلت لها شنداي سيلك، اهنا من خدودك ريتني كان من ديلك. رجعت من جديد ست البنات منشرحة، ابتسمت معاي عمت سماي الفرح. نظرت فيني قوي وتاني أخذ السرحة، غمزت لي وخجلت وخطت فوق وشيها الطرح. الله يدي ضحكت ذات عينة وما في ليها مثيل، قدلت بس هوينة وفوق ردف الخيل، الخدود النادية لين المسخ الزهر الخميل، في الجمال فاغت بسينة وبالجنون نفوق جميل. جنيت وانبدلت وحمت بالحلال، وياك سبب البلاوي وجمرها الملال. عيني ليك مآزرة وأمطرت شلال، منايا الدمعة تبرح رمشك الظلال. النوح وسهر الليل وحالتي الفاترة، صعب تشخيصه ويتوالت علي متقاطرة. حالة غريبة يا خلاي وزاته مشاتر، حسسيل بي مو حسسا بزيلو دكاترة. يا سلام. كذاب يا الطبيب مهما شكيت أعراضي، يتحداك تفحصني وتعرف أمراضي. كل الفاقد حين من الحبيب وتراضي، تقدر تفتي الطب والله لما غراضي. الله يهديك. حساسي البي عارف وماني متغابيه، وسبب النسف الديس الغزير كابيه. مناي الغالي يسعد وقسوة ما تشابيه، وشاحظ الله الكريم الدنيا ما تعابيه. شاحظ الله الكريم الدنيا. وجناتك يمين شيم العرق لاويها، نظراتك جزم سيف عنترة بقاويها، حست العفة بشعابة وجراب حاويها، ماك دكتورة الا جراحنا بتداويها، ماك دكتوره الا جراحنا بتداويها. يا اخي والله لك التحيه يا العريس، والله تعريف بكاي يا اخي، التحيه للناس البكايين كلهم يا اخي. يا اخي الله الله يكرمكم يا اخي ويخليون، الله يعزك دنيا واخره يا اخي، تكرم والله. الله يبارك. محجوب والله، نحن كنا سعيدين بكم جدا، وان شاء الله عندكم معنا حلقه ثانيه. ما شاء الله. وصلت حياك عبر الدوحه الوريفه للاهل والاقارب والمشاهدين عامه. التحيه لك انت اولا ماجد احمد قاسم، والتحيه للتيم العامل، والتحية للإخوان كافة بدون فرز، والتحية للأهل داخل وخارج الوطن الحبيب، والتحية للأهل بقرية هرتولي، والتحية خاصة للوالد بشر محمد خليفة، والوالدة مريم أحمد خليفة، ولجميع أفراد الأسرة لهم التحية، وأقول لهم رمضان كريم، تصوموا وتفطروا على خير. والتحية لأي زول بيعرف محجوب البشر الكمتري، لك التحيه والله يا اخي، الله يديك العافيه يا اخي. العريس حبابك، وصل تحياتك مليون يا اخي والله. التحيه لكم ولكل التيم العامل، والتحيه للها العامه بصوره خاصه، نهر عطبره شرق وغرب، والتحيه للاهل والاخوان، والتحيه لكل زول بيعرفني، بقول له كل سنة وانت طيب وتصوم وتفطر على خير. الله يديك العافية يا أخي. الله يحفظك. الله يكرمك. ود البطاب، وصل تحياك وتختم لنا بأغنية سمحة. حبابك خليفة الله أستاذ ماجد. الله يكرمك يا أخي. الله يكرمك والله. التحية والله للأهل بقرية البطاب رفيع الماطوري محلية المناقل، والتحية للوالد عبد الرحمن عبد العال والوالدة خديجة عمر، والتحية الأخ بهاري محمد البشير بودشيل المناقل، والتحية لعبد الله والدنمير الحسنابي بمنطقة النيل الأبيض الجبلين، والتحية لكل من يعرف عامر عبد الرحمن عبد العال والضلبالطب.
لك التحية والله. تحية لي عمنا أحمد قاسم. لك التحية والله لك أسلم الله يعزك يا. تختم لنا بشنو؟ قلبي قبل ما خدوه خداع. قبل ما خدوه خداع. هاي كلمات الشاعر عبد الرازق حمدني للديبيحي. تحية لي والله. تحية لي. نيل أبيض. لك التحية والله. نختم تختم لنا باللغني إن شاء الله. مشاهدينا الكرام انتهت حلقتنا اليوم، إننا نلتقي في حلقة قادمة، كونوا في الموعد مع ود البلطاب، لكم التحية. يا مالك إحساس القصير جرح ناطق من جديد ويه العهود للربع والعلاج ما ظن فيه مجنون مجن كرب الحديد ويه ننعيه الدر الحواع درب الهلاك خلتني في درب الهلاك خلتني في درب الهلاك ندمان على اليوم معاك وين نبعي هد للرد قلبي أنساه ونساك يا قلبي أنساه ونساك ريدك ما ضيع براك وين مدعي خد الريد
حبابا.